عوف السيد، شنو حلمان بيه؟ حلمت بيك كأنه انت جاي تقرا على الحسين. يا سلام. صاعد المنبر والله العظيم. يا سلام. اي والله. ايه؟ اي هذا وضعك. اي بس لا كمل الحلم. الحلم شنو تفاصيله؟ هو انه انت جاي صاعد على المنبر وجاي تقرا، والله رادود انت. والله العظيم شرف كبير. اي والله العظيم رادود والعالم وتلطم وكذا والدنيا مشتعلة. راح احاول بصراحة. اسولف لك سالفة؟ تعال. ما ادري كمل. تعال سولف لي السالفة. شنو السالفة؟ تو هو انا اللي قلت. اقول لك زين، هو يقول هو حلمان بيه انا رادود والعالم تلطم. يا هو الولد. يعني خير. سامع سالفة تاير لك تاير. صحيح خير. ايش تنصحني احول؟ شو تحول؟ من الشعر للمنبر. زين انت شو تقول يعني هذا الحلم بي بركة؟ شو على الحسين ما بي بركة؟ الله عليك، احلى خبر اسمعه ب 2022 و2021 و2020. شنو هو؟ هو هذا الحلم، احلى خبر سمعته بحياتي. هو الولد حلمان بيه. حلمان خلي يكمل الحلم، خلي يكمل الحلم. هسه راح اقرا لهم، اقرا لهم.